ديالنا، كي دايرين؟ لاباس عليكم كاملين؟ شوفوا تبارك الله واحد الشارع في حي راقي. شوفوا الطوموبيلات كيفاش دايرين، شوفوا الشارع كيفاش داير، داكشي زوين بزاف. شوف دا station، داكشي زوين. وغنوريكم شي بلايص اخرين. صراحة راه كاين شي بلايص زوينين في المدينه. هذه قريبه لدومارس. هذا الشارع هذا غنوريكم الشارع من التحت كيفاش داير. شوف شوفوا الشارع كيفاش داير تبارك الله، داكشي زوين. وهنا كاينه واحد الكافي هنايا. نتوما شفتوا الطريق كبيره، شوفوا الطريق كبيره، هذه كلها طريق زوينة هذه. طريق شوف الطريق ديال سيدي معروف. هانتوما شوفوا الطريق كيفاش دايرة تبارك الله على مزيناتها. وغنوريكم الطريق ديال الاحياء الشعبية. علاش حنا المهمجين اللي ما نكونوش بحالنا بحال الطريق اللي مصايبين دابا؟ حتى حنا يصايبوا لنا الطريق ديالنا. علاش حنا محفرين لينا الدروبه، محفرين لنا الطريق؟ ولا حيت حنا فقراء ما عندناش. هاد الناس هما اللي عايشين سيدي معروف، كاليفورنيا، عين الدياب، هما الناس اللي حداهم، هما اللي عندهم الحق يشموا ريحه الخضوره ويشموا ريحه الورد. حنا نشموا ريحه الزبل، ما حشوماش والله الا عيب وعار بالله. تيبقى فيا الحال ملي تنشوف شي زنقه راقية تلقاها مشطبه، تلقاها كغير. هانتوما الاخوان حدا الديور، شوفوا الديور تبارك الله كي دايرين، ما كاينش شي قادوس حاشاكم فيه الريحة ولا. شوفوا الخصه ديال الماء اللي دايرين لهم الناس، ما كاينش شي قادوس حيت هذه بلاصة راقية. ولكن الاحياء الشعبية يموتوا مساكن. شوفوا الارض كي دايرة، ما كتلقاوش كاغيط، ما كتلقاوش هنايا. كيفاش دايرة الدنيا باش نوريكم هانتوما الشجار والطبيعة وكل شيء، كل شيء نقي. والاحياء الشعبية مساكن يموتوا مع هاد البنية التحتية اللي ولات دابا، مع الاحياء اللي فقيرة، القادوس صايد عليهم الريحة كيشموها. الطارو حاشاكم محطوط حداهم. وروني شي طارو محطوط هنا. شوفوا الحي كيفاش داير. شوفوا تبارك الله، شوفوا حنايا كلشي كيفاض علينا مع الشتا، ولينا ما كنقدوش نعسوا في ديورنا، الماء كيولات كيصب لينا على وجهنا. شوفوا هنايا هانتوما، شوفوا الاخوان، شوفوا هانتوما، شوفوا الطبيعة. راه ولدي فين كيجري، راه شفتوا. شوفوا الغرس، شوفوا الكايس اللي دايرين لهم، شوفوا الطريق كي دايرة. حنا حيت فقيرين ما عندناش، لا اله الا الله. هنا راه كاع ما تلقاش شي قادوس فايد عليهم ولا شي حاجة والو، ما تلقاش داكشي والله ما تلقى بالله. كلشي الدنيا نقية. وحنا الاحياء الشعبية كنموتوا غير بتماره، غير هاد الشتا اللي صبات قسما بالله الا خاصك واقيلا كل نهار تصبغ، كل نهار تجيب الجير. شوفوا الطبيعة كي دايرة، شوفوا الطبيعة الاخوان كي دايرة، شوفوا الديور كي دايرين. ما كاينش شي قادوس هنا مفرقع حدا هاد الناس هادو، كاينين غير الناس الراقيين. حنايا كاينين غير الناس اللي اخوات كيسيحوا، الشتا كتنزل علينا حتى واحد ما دايا فينا. وهنايا بلاصة الراقيين، الناس في المستوى. وحنايا ناس ماشي في المستوى، حيت حنا فقراء، حيت حنا ضعفاء تحت الله سبحانه وتعالى. ايوا تلهيو ونتحاسبوا كاملين صراحة. هادو من خصكم تجيو تزيدوا عليهم الزيت والسكر واتاي والدقيق، ماشي الفقراء. هادو الناس اللي ساكنين وممتعين. اما حنا راه ما ممتعين ما والو، حنا ميتين وحنا حيين. الجرادي اللي دايرين لهم كيفاش دايرين والورد كيفاش داير. حنا ما عطينا حتى ورد، حتى الماء قال لك حبسوا على الجرادي، قال لك الجرادي ما بقاش فيهم الماء. علاش هنا كاين الماء، كاينه الطبيعة وحدنا حنا مالا بشحال بعيدة علينا هاد البلاصة هادي، ماشي بزاف كاع. هاي الشيء ديال المدينة وحنا في احياء شعبية. شنو الورد كي داير؟ حتى الورد اللي كيجيبوا لنا ماشي هو هذا الورد اللي مغروس هنايا، حيت هادو الناس لاباس عليهم، حيت حنا فقراء تيجيبوا لنا غير ديك الدفله الحارة وديك اللي كتجمع الرتيله اللي كتجمع البخوش وكتجمع. اما هنا ها انت شو الكراسة، شو الكراسة كي دايرين، شو الدنيا كم نقية، شو داك الكوتاكوت كي دايرين لهم باش مدوزين لهم الماء. حنا نمشيو نموتوا حنايا، حنا ما نعيشوش. شوفوا الناس اللي عايشين والله الا حشومه عليكم هادشي اللي كديروا للناس بالله. حتى من الجرادي دايرين لهم الداخل الالعاب فين يلعبوا الوليدات، فين. فين هانتوما شوفوا فين يلعبوا الوليدات، فين يتساراو. حنايا شوفوا هانتوما فين يتساراو الناس والوليدات وداك الشيء. حنايا كنموتوا غير بالتماره. الورد ماشي هو الورد اللي كيجيبوا لينا. شوفوا الناس اللي كيبنيو البنايات كيفاش دايرين، شوفوا الطريق كيفاش دايرة الاخوان، الطرام حداهم، كلشي حداهم. حنايا ما حدانا تا حنا ما حدانا تا عرش ديال النوار خضر، حنا حدانا غير عرش ديال الدفله خضر حار، مجموعة عليه الرتيله، مجموع سراق الزيت، مجموع كلشي. كنحشموا ولادنا يمشيو يقولوا لنا ماما حنا غادي للجرادي. شوفوا ها انتم الاخوان، شوفوا هادشي يلاه عاوتاني غيتبنى، هاي شفتوا. وحنا والله العظيم ما عايشين، حنا فقراء، حنا ما بغينا والو من الدنيا، حنا بغينا وليداتنا يقراو ويكونوا في احسن مستوى. كاع اللي دوزوا شي فقير ولا فقيرة في العذاب، على الاقل ديروا لهم غير مدارس يقراو ولادهم شي حاجة اللي تنفعهم، يدخلوا للكرة، يدخلوا شي حاجة الصنعة فابور، ما يخلصوش مساكن. الناس ملي كيبغيو يمشيو يقيدوا ولادهم كيقولوا لهم لا، خاصكم تخلصوا العام، ولا خاصكم تخلصوا الكذا وكذا، ولا خاصكم تجيبوا لنا هذه شحال تيريو في الشهر. حنا ما عندنا والو من هادشي، حنا باغيين غير وليداتنا يقراو، حنا ما بغينا حتى شي حاجة. حنا ديما تنقولوا الحمد لله، تنقولوا عاش الملك، عاش الملك، عاش الملك. حنا ما باغيين والو، باغيين غير وليداتنا هما اللي يقراو وينفعونا.